شحال في عمرك؟ 15 سنة. 15 سنة. تنجم تحكي لنا كيفاش صرات لك؟ ايه قعدت مع ولد عمي في اللاري. على 6 ولا 7 تاع الصباح. ايوه. ومن بعد جا الطروري اللي يدينا نقرا. ومن بعد دور، ومن بعد ضربنا وطيح علينا ناري هذيك. ومن بعد هو هرب، وليد عمي قطعوا له رجلهم وانا قطعوا لي يدي ورجلهم. وين صارت هذه؟ واش من التاريخ؟ 27 فبراير 88 89. ودرك انا نشوفك راك تكتب وراك تتبع الدروس ديالك. وهنا كيما رانا بروفيتي في لو سيجور تاعو هنايا باش نعطيو له بعض من الامكانيات جديده، يعني ما ينجمش ياكل، ما ينجمش يكتب. الوغ درنا له لي زادابتاسيون باش يكتب، باسكو انسان ذكي بزاف يقرا مليح. المستقبل تاعو واش هو، يعني العائله تاعو الاولى اسكو مستعده باش تقبلو كيما راه هاك، اسك ماهيش مستعده، اسك الظروف تاعها تساعدها باش يستقبلوه. هذه الاولى. ومن بعد المجتمع كيفاه راح يكون امام المجتمع. السلام عليكم خوتي، السلام عليكم خياتي. الزلف الأول، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديدة للمطار المخفي. خوتي vous avez bien vu la vidéo. Au début de la vidéo راكم شفتوا هذا الطفل الصغير هذايا، عمر هذه الفيديو 30 سنة. وي effectivement 30 سنة. بالمناسبة نترحموا على بابانا أعز الناس سي العزوني اللي راح على ليبوك، راح à l'hôpital de Texraïn. هذا التيمونياج هذا a été effectué à l'hôpital de Texraïn. هذا الفيديو هذه على كل حال شفتها يا تخي لونطون، وجا مكتوبها اليوم على كل حال باش نتقاسم معاكم أمنية نتاعي أني نتلاقاو بهذا الطفل هذايا. خوتي جي توفي. روح تفضل. هيا عندنا رومبوان هنايا في شارع الشهداء، ما على باليش بلي بلاصاو لنا رومبوان جديد، ما عليناش. الور كما كنت نقول لكم، انت خربتها كاع صاحبي. كما كنت نقول لكم فوالا بوركوا يا دي زاكسيدون، فوالا وعلاش دائما نعيطوا، وعلاش فوالا هذا يسبيرمي رومبوان جديد ويلغيسيديف يزيد يدور يحرق لا لي جون. والله العظيم يا خوتي غير ما عليناش. هاد السيد، هاد الولد بلوتو au jour d'aujourd'hui il doit avoir quelque chose comme 46 ans 45 ans d'après la vidéo. انا خوتي جي توفي في لا فيديو. العزوني الله يرحمه il prononce le prénom du garçon. انا رحت l'hôpital de Texraïn، رحت 3 fois، عطاوني à plusieurs reprises des rendez-vous. On a pu décortiquer les archives ولقينا en finalité un nom de famille. Le nom de famille Adam m'a permis de le retrouver Facebook après plusieurs recherches. J'ai trouvé une page على كل حال اللي كان يهدر فيها 30 ans après، اللي كان يعاني على كل حال، اللي كان يحكي على المعاناة نتاعو pendant le confinement. هاد لا فيديو اللي شفتها انا في فيسبوك ما بولفيرسي. et c'est pour cette raison اليوم بربي ان شاء الله نروحوا نحوسوا عليه مع بعض. Je serai accompagné de mon ami Mourad Ounassi
un grand monsieur, قلب من الذهب، un grand cœur. كما موافق نقول لكم انسان هذا حبه لويز، صاحبي وخويا. ابقوا معنا خالتي. On va aller au village d'Imoula qui se trouve en Kabylie. Imoula, pas très loin de la ville d'Azazga, في ولاية تيزي وزو. À tout à l'heure خالتي. مراد خويا انا لحقنا لعين المكان. على كل حال جو سوي تري ايمو. راني مع الاخ يزيد. En fin de compte, je l'ai trouvé. Madame, l'épouse de Monsieur Yazid. Et خدنا notre petite jeune fille. واسمك اختي؟ لويزا. هذه بنت يزيد على كل حال. خويا مراد. هذه انت tu as été témoin. De tout ce que j'ai fait pour retrouver Khona Yazid, le petit enfant Lishtov au début de la vidéo. خويا موطن وقت تعب باش القبر. تعب. Parce que les archives, ils ont été détruits depuis 1989. 89 à l'hôpital de Texraïl. 90 في قصرايل. وتعب ولا غير تعب. ورانا دايرين واحد 4 سوايع ومزيه سقسينا الناس ومنا وسقسينا الجيران ودنا باش لقينا. خويا الله يسلمك يا زيد. الله يسلمك. شوف انا في 4 heures de route بالموط انا وخويا مراد. خويا مراد حبه لويز على كل حاجه. جي توجور دي دون مي فيديو كي يكون حاجه هذه يجي يعاونني ومعايا واقف مورالمون فيزيكمون. Je suis très ému qu'il guide خويا يزيد parce que en 90 moi j'étais jeune aussi, j'ai vu la vidéo نتاعك كنت صغير. صح. والمكتوب انه جيت كتكميله للشرطي المخفي وانا المطار المخفي. جيت كتكميله لهاد ليميسيون تاع مرحبا بك تاع العزوني الله يرحمه. الله يسلمك خويا يزيد. فوالا جينا نسقسيوك كيفاش جازو 30 سنه هادو. قبل ما تحكي لي je voudrais juste dire répondre au docteur ما على بالناش الا مازالو حي. الا شفتو او ديبي على فان دو لا فيديو الاولى الطبيب اللي كان يحكي معاك دكتور بوشخشوف. بوشخشوف تاع بليده بليده. سيتي بليده. شكون بليده؟ هذا واش قالوا لي. اكزاكتومون. هاد الدكتور هذا نحيوه اذا كان مازالو عايش نحيوه بالمناسبه. الله يطول في عمره ان شاء الله ان شاء الله. هاد الدكتور كان يقول à l'époque يا ترى اسكو خونا يزيد على ليبوك كان عندك 15 سنه. هاد الدكتور هذا كان يقول على ليبوك اسكو لا فامي حتقبلك. لا سكو جو فودري دير à ce docteur il est مازالو حي. en fin de compte vous avez trouvé une autre famille. انا مع الاخت الزوجه نتاعو. بفضل الله. بفضل الله. ما يخليها عبدو يضيع. اكزاكتومون. انت يا فحله يا اختي. يعطيك الصحة. يعطيكم الصحة. الله يسلمك راهو في النار. Vous pouvez parler en kabyle, je comprends parfaitement le kabyle. أهضر بالقبيلية نترجم للمشاهد الكريم ما كاين حتى مشكل. يعطيكم الصحة. أنت فحلة فحلة فحلة. هكا بالواجب وبليجي. وي. وبليجي. من زميرة كيكني خيق سيدي عرفو زميرة تزرغيونا هذه ضاع. زميرة. ختنا هذه تقول بلي ما خلاتش الراجل هذا يضيع. فوالا. زميرة. مانيفيك. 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 يزيد احكي لنا على كيفاش جاز 30 سنة هذا. 30 سنة هذه جازو كيما حب ربي. صبرنا المكتوب تاعو. وي. كنت صغير. توتافي. رحت نقرا كيما كاع صحابي. اكزاكتومون. كي وصلت لتما جا البيس باش يدينا نقراو. داكور. دخل فينا المكتوب تاع ربي. الصلاة واش الصلاة هذا
انا نعطيك وعد الا حب ربي ان شاء الله باذن الله ان شاء الله يا اختي، انه انا جي بوتيت كوميونيتي اللي تعرفني، راح نتعاونوا باش كاع لاجي تعرفك وتعرف المعاناه تاعك، وتجي ان شاء الله هاد لا كوميونيتي نتاعنا تجي باش تعاونك ان شاء الله. ان شاء الله تعاونك يعني مورالمون ان شاء الله، فينونسيرمون، سور تو لي بلان، رانا هنا معك ان شاء الله. زيد نقول لك حاجه خويا يزيد، الناس لازم تفهم حاجه، que chacun de nous peut devenir handicapé. تقرص حنا موسى وين ما لازمش تمرض وتتعوج، صح ولا لا؟ انت vous avez eu un accident de circulation qui a été fatal، تقدرت كلكو بار، مي كان الامور اللي جاو من بعد هذه ما نقبلوهاش، هذه ماشي بور مو ماشي تقدرت. على حساب دوك نعطيك الكلمه ليك الاخت، هضري بالقبايليه بالعربيه كما تحبي. الا كان عندك انا سمعت كان واحد المعلومه اللي سمعت بها، انه لو بوس هذا سيتي ان بوس دو راماساج سكولير، هو اللي دخل فيك، هو اللي تاع لا بي سي دو لا بي سي، c'est-à-dire c'est un bien communal. Voilà. Et au jour d'aujourd'hui 30 ans après la PC هذه ما تحملش المسؤوليه تاعها ولا كيفاش؟ فهموني انا. Mais je pense que il y a une responsabilité تاع لا بي سي باسكو هذا لو بوس هذا تابع لا بي سي. لا بي سي سي ان بيان كومونال. وهذا لو بوس il a une assurance. Voilà. وهاد l'assurance elle doit vous dédommager باسكو راك عاهه مستديمه راك عاهه. ويا شكون متفهمين لافيرا مشيت لا. طبعا يزيد اسمع الخوف المطلق. انا اترافير سيت فيديو ديجا ندير نداء صغير، واحد الاخ او يتواصل معايا بزاف، سي خونا قدور، هو يديفون les accidentés، c'est-à-dire dans le domaine des assurances، هو اللي يجيب لهم حقهم. D'ailleurs il va prendre en charge الدوسي تاعك باش نشوفوا الفولي اسيورونس، نعاودوا نحييو هاد لافير هادية، نعاودوا نحييوها، on va voir où ça cloche parce que c'est pas normal إنسان qui subit un accident هكذايا de circulation هو مسكين ماشي قال كاين اون اسيورونس كاين اون اسيورونس تحميك وتعوض لك. حنا ان شاء الله نتبعوا الدوسي تاعك من الأ للزاد ان شاء الله، ونجيبوا لك حقك اذا حب ربي ان شاء الله، ان شاء الله بربي ان شاء الله نجيبوا لك حقك. ويعني افيك ان كيما كومون ديراج شغل بالتعويض، افيك ان رابيل باش تكون يعني الاز فينونسييرمون. il est invalide ce monsieur. انا نشوف عندك الجيل سي اون بروتيز هذه هكاك دايره، سي با سا جامب على كل حال. لا بروتيز اللي تعاونك مليح. فوالا الى اليدين والرجل. ابسوليومون هذايا ضيعت زوج اليدين والرجل. قارويس ما تقاسم في راسو مسكين. عندكم دخول نتوما فامي، عندكم اسكو vous avez un revenu؟ كورا ساكنين زيكيتا 400,000 من لي زونديكابي كاين خدمه. هو عنده تعويض تاع 400,000 تاع لي زونديكاب. فوالا ساكيتا تنصورهم تنامي رجعوهم مليون. فوالا رجعوا لكم مليون. هذه تاع الدوله. راح ندير الا كان بزاف داكور، يعني هذه ان شاء الله قلت لكم لا كوميونيتي نتاعي تسي تعاونكم. اذا كان عندك حساب جاري نحطو على فان لا فيديو ان كونت سي سي بي، اللي حاب يعاون راه يلقاها في الاخرته. لا خويا مراد، فوالا فوزالي ملو دوني، تكتبوا لي في ورقه ومن بعد نخلي برك اخر كلمه لبنتي. واسمك يا بنتي؟ ويزا. هيا روحي بنتي، سي تي فو دير كيك شوز، قولي حاجه راني معاك. انا برك حبيت نقول بلي بابا كان معنا ملي كنت صغيره وكان يعاونني في القرايه، وحبيت نقول كاع اللي كان عندهم باباهم. معليش يا بنتي معليش، هاكي بكيتيني معاك، مي معليش راهي الله يعطيك الروينه بالعسل.
بكيتيني معاك معليش انت تاني فحله. شوفي يا مراد على بالك كوني خويا مراد سي اون براف دام. يعني اسمحي لي انت الفيديو هذه دوك راني نخمم نحطها هذا الخميس ولا نحطها في 8 مارس ولا باسكو 8 مارس انت لا فام لا بلوز اكستراوردينير في الجزائر يا اختي فريمون. حبيت لو 8 مارس خير حطها 8 مارس نعاودوها 8 مارس نعاودوها. ما شاء الله عليك يا فحله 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 فحله. اللي ما عندي ما نقول ديري حاجه برك دوكا بور مو فيغ بليزير. بوسي راس ماماك وراس باباك قدامي ونشوف هكذا باش نروح. ما شاء الله عليك ما شاء الله. هادو هما ولاد الحلال هادو هما بنات الحلال. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عليكم. جو فو ريميرسي مراد. ميرسي بوكو. ربي يحفظهم ان شاء الله. ان شاء الله. وحنا نتمناو لكم الخير ان شاء الله. وان شاء الله تقعدوا فامي سودي كيما راكم دوكا باسكو ما كاش حاجه شابه كيما اون فامي سود. ابسوليومون هذا ونتمناو لكم الخير وان شاء الله ربي كاين ربي ما تخافش ان شاء الله. Khawti, je vous dis à très bientôt, Inch'Allah. Faites attention à vous. Le ciel peut vous tomber sur la tête en une fraction de seconde. يعطيكم الصحة. الله يسلمك. الله يسلمك.